السلام عليكم. معكم دكتور خوا خديجة هدى. جو سوي ميدسان جينيراليست، طبيبة عامة. حبيت اليوم ندير لكم هذا الفيديو التوعوي التحسيسي على لو كورونا فيروس باه تفهموا وش هو يعني بطريقة ملخصة، ولكن نركز على بعض النقاط الأساسية اللي بعض الناس مازالوا ما فهموهاش ومازالوا ما استوعبوش خطورة الوضع اللي رانا نعيشوا فيه. ويعني هذا المرض راهي قاست العالم بأسره وقاستنا احنا تاني في الجزائر. أولا، كاسكو لو كورونا فيروس؟ وش هو الكورونا فيروس؟ دونك لي كورونا فيروس هي عائلة من الفيروسات، يعني سي اون فامي دو فيروس يتشابهوا في بعضهم، واللي يعني البعض منهم داروا من قبل يعني تسببوا في امراض يعني تنفسيه صدريه، كيما لو ميرس اللي هو لو سيندروم ريسبيراتوار دو مايون اوريون، ولا لو سخاس اللي هو لو سيندروم ريسبيراتوار ايغو سيفير، ويعني العلماء والطب يعرفهم. اما هذا لو كوفيد 19 اللي هو ريسبونسابل على الكورونا فيروس اللي رانا نعيشوا فيه حاليا، ماهوش معروف، ماهوش فيروس معروف. هو العلماء يعني والباحثين ولا ميديسين اون جينيرال اكتشفوه كي ظهر في ووهان، مدينة ووهان الصينية، في أواخر 2019. يعني هو فيروس جديد. هذه النقطة هذه راهي مهمة بزاف باه يعني تستوعبوا خطورة الوضع. كوم هذا الفيروس يعني جديد وما كانش معروف، الباحثين درك وين قاعدين يدرسوا عليه، والاطباء والباحثين عبر العالم درك وين قاعدين يدرسوا عليه، ودرك وين قاعدين يعني يحوسوا يفهموا الميكانيزمات تاعو، كيفاش يعني يسو ديفلوب، ولا كيفاش يتطور في الجسم، وش هما يعني الاعراض اللي يمدهم، وش هي الخطوره تاعو. والان يعني الباحثين الان اللي قاعدين يحوسوا يصنعوا لقاح، سكون ابل يعني لقاح ان فاكسان ضد هذا الفيروس، باه كون يرجع مره واحده اخرى نقدروا يعني نحاربوه. دونك هاد يعني النقطه هذه مهمه بزاف. العلماء دروك وين قاعدين يكتشفوا فيه، ما كانوش يعرفوه من قبل وما ما نعرفوهش، الطب ما يعرفوش. اولا هذه النقطه الاولى. ثانيا لو دوزيام بوين، وش هما الاعراض. دونك حابين نعرفوا وش هما لي سيمبتوم تاع لو كورونا فيروس. لي سيمبتوم تاع لو كورونا فيروس ولا لو كوفيد 19 راهم يشبهوا الاعراض تاع الانفلونزا، ولكن هذه النقطه الثانيه الاساسيه، هذه ماهيش انفلونزا. لازم نفهموا مليح بلي سو ني با اون غريب. لو فيروس تاع لا غريب راه وحده، لو فيروس هذا لو كوفيد 19 اللي يتسبب الكورونا فيروس راه وحده، ما يتشابهوش. برك وش هو الاعراض اللي مدها، الاعراض الاوليه اللي يخرجوا في الجسم يشبهوا تاع الانفلونزا. وخصوصا عندنا ثلاث اعراض اللي قاعدين يظهروا لو بلوس، يعني ظهروا في لاشين وفي اوروبا، وفي يعني الناس اللي قاعدين يتعداو بهذا الكوفيد 19. لو سيمبتوم الاول ولا العرض الاول هي الحمى، يعني لا فيفر. ثانيا عندنا الالم الراس، يعني لي مو دو تيت. ثالثا عندنا السعال. السعال يعني المنظمه العالميه للصحه لو ام اس تقول باللي السعال يكون يعني جاف، اون تو سيش. ولكن اودلا دي ديتاي، لازم نفهموا برك باللي الاعراض يشبهوا تاع لا غريب، اللي هما ألم الرأس، الحمى والسعال. ونقدروا تاني يكون عندنا أعراض أخرى مثل يعني ألم الحلق، يعني لي مو دو غورج، وإلا الإسهال يعني لا دياري. ولكن هاد الأعراض الكل يشبهوا encore une fois لا غريب، مي جانسيست sur ce point بلي ce n'est pas une grippe. وميم لا غريب بعد يعني ماهيش يعني حاجة اللي نتهاونوا فيها. لا غريب هي في حد ذاتها راهي تقتل مئات الآلاف الأشخاص عبر العالم كل سنة، كل عام. سولون يعني منظمة الصحة، هي الأرقام يعني إحصائيات يعني كي سون فيريفيي، ماهيش أرقام هكاك برك من الهوا. بين 290 ألف و 650 ألف شخص يموت عبر العالم من لا غريب، من الإنفلونزا كل عام. تما الإنفلونزا ديجا اون دوا لا بروندر او سيريو، لازم يعني ناخدوها بعين الاعتبار، خليها هاد الكورونا فيروس اللي مازلنا أصلا ما نعرفوهش. دونك هادو هما الأعراض تاع الكورونا فيروس. التروازيام بوين يعني النقطة الثالثة، شكون هما الاشخاص اللي نصابوا بهذا الفيروس، وشكون هما لي بيرسون ا ريسك، يعني الاشخاص يعني اللي هما يكونوا عندهم يعني اون فراجيليتي، يعني اللي نخافوا عليهم اكثر. اولا لازم تعرفوا باللي كل الاشخاص ينقاسوا بالكورونا فيروس. الرضع والاطفال ولي زادوليسون لي زادولت والاشخاص الكبار في السن، يعني احنا كل، والنساء والرجال. هاد الكورونا فيروس ما يفرقش بين الاعمار تاع الاشخاص، وما يفرقش بين المراه ولا الراجل، راهو يقيس كل الاشخاص. يعني رانا كل معنيين بالامر، كل قادرين نقاسوه في اي وقت. دركا وشكون هما لي بيرسون ريسك وشكون هما لي بورتور سان، هادو يعني نقاط جد اساسيه لازم نفهموها مليح باه نفهموا على التوعيه وال يعني
النقاط اللي لازم ناخذوها بعين الاعتبار في التوعية وفي التوعية يعني والطريقة التحسيسية راهم مهمين. دونك لي بوين لي بيرسون ا ريسك يعني الاشخاص اللي هما قادرين يتقاسوا اكثر في المجتمع تاعنا هما عندنا اولا الاشخاص اللي كبار في السن يعني المسنين بلوس دو 65 ans ولا 70 ans اكثر من 65 سنه ل 70 سنه. هادو الاشخاص يعني الفيزيولوجيا تاعنا العاديه كل ما نكبروا في السن كل ما الجهاز المناعي تاعنا ينقص، يعني يولي بوكو بلو فابل، يعني يولي ضعيف شويه، ما يقدرش يعني يحارب الفيروسات كيما شخص في عمره 20 سنه ولا 30 سنه ولا 40 سنه. هذه الطبيعه تاع الانسان كيما هكا خلقنا ربي. دونك الاشخاص اللي في عمرهم 65 سنه و70 سنه فما فوق هادو يسون يعني راهم فراجيل دو مانيير يعني فيزيولوجيك بطريقه طبيعيه، راهم سنسيبل وهما قادرين كون يقيسهم المرض قادرين يعني يطوروا اعراض خطيره جانبيه خطيره قادره توصلهم للانعاش يعني اون ريانيماسيون. ثانيا الاشخاص اللي عندهم امراض مزمنه. دونك الاشخاص اللي عندهم امراض مزمنه كو سوا يكونوا اشخاص عندهم اكثر من 65 سنه ولا 70 سنه ولا ميم اشخاص يكون في عمرهم 40 سنه 50 سنه. يعني اي شخص عنده امراض مزمنه مثل مرض السكري لو ديابيت، مثل الضغط الدموي ليبرتونسيون، مثل بعض امراض اخرى اللي تقيس المناعه دي انسفيزانس ايمونيتير دوتر انفيكسيون يعني ولا مثلا بعض يعني السرطان، الاشخاص اللي عندهم قصور كلوي ولا اللي عندهم دي غريف يعني لي غريفي اللي داروا زرع كلى ولا زرع عضو واحد اخر، الاشخاص اللي عندهم يعني دوتر مالادي امراض اخرى. هادو تاني اشخاص راهم يعني سي دي بيرسون ريسك، يعني راهم اشخاص اللي يقدروا كي يخرج فيهم المرض يتطور بصفه انه يتطور حتى الحاله خطيره ويوصلهم للانعاش فوغ الموت. يعني الانسان راهم قاعدين الاشخاص قاعدين يموتوا عبر العالم من هذا الكورونا فيروس، يعني ماهيش لعبه، سو ني با ان جو. وماناش حنايا يعني اوني با يعني زعما حنا في الجزائر بارتيكولير محميين بطريقه او باخرى، حنا رانا كيفنا كيما كل شعوب العالم، راه حنا قادرين نتقاسوا وتقسنا. والاشخاص قاعدين اليوم في النهار اللي قاعده نهضر فيكم فيه معاكم كاين 12 حاله جديده مؤكده. دونك البارح يافي 6 حالات، اليوم 12، يعني العدد الى دوبلي. يعني من البارح واليوم راهو ضعف العدد اللي تقاس البارح تقاسوا اليوم، يعني البارح 6 اليوم 12 المرضى وقاعد ينتشر. هاد لي بيرسون ا ريسك تاني عندنا المراه الحامله. المراه الحامله الاعلام ماهوش قاعد يهضر عليها بزاف، ولكن المنظمه العالميه للصحه يعني لورغانيزاسيون مونديال دو لا سانتي لو ام اس راهي تقول هي ولا يعني كل لي بروفيسور او ميديسين قاعدين يدرسوا في هاد لو كوفيد 19 قاعدين يقولوا بلي المراه الحامله راهي يعني سي ان سوجي ا ريسك، سي اون بيرسون ا ريسك. علاش؟ باسكو المراه الحامله كي تعود بالحمل راه المناعه تاعها راح تكون ضعيفه. دونك المراه الحامله يعني خصوصا المراه الحامله كون يقيسها هذا لو كوفيد 19 قادره تطور المضاعفات الخطيره بسرعه يعني بسرعه كبيره رابيدمون. دونك المراه الحامله راهي لازم ناخذوها تاني بعين الاعتبار. حنايا عندنا اون سوسيتي، المجتمع تاعنا الجزائري راهو مجتمع يعني صغير، سي اون سوسيتي جون، عندنا بزاف الشباب وعندنا بزاف يعني النساء الحوامل بكثره، يعني لازم ناخذوهم بعين الاعتبار ونحميوهم كما نحميو الشيوخ كما نحميو الاشخاص اللي راهم عندهم دوطخ مالادي يعني امراض وحيد اخرين. كاين تاني لي سوجي ا ريسك، parmi هاد لي سوجي ا ريسك هما الاطفال الرضع لي نوفوني. لي نوفوني راهم تاني هما متعرضين به يحملوا هذا لو كوفيد 19 ويخرجوا فيهم اعراض يعني خطيره. وعلاش لي نوفوني الرضع؟ باسكو هما الجهاز المناعي تاعهم مازال صغير، يعني خلقوا جديد، مازال الجهاز المناعي تاعهم ناقص ماهوش مكتمل، تما ماهمش رايحين يقدروا يحاربوا هذا لو كوفيد 19 كيما شخص يعني انا ادولت اللي في كامل يعني صحته وعنده الجهاز المناعي تاعو صحيح ويقدر هذا يحارب هذا لو فيروس نورمالمون. دونك هادو هما لي بيرسون ا ريسك، يعني الاشخاص اللي هما يقدروا يتعرضوا للكوفيد 19 ويطوروا يعني مضاعفات خطيره. دركا واش هو لو بورتور سان؟ هذه نقطة جد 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 مهمة، لازم الناس الكل يفهموها. واش هو لو بورتور سان؟ لو بورتور سان، ان بورتور سان واش هو شخص يحمل المرض، يحمل المرض الى كونتاميني ولكن ما تبانش فيه الاعراض. يعني انا مثلا قادره نكون بورتور سان، يعني نحمل انا المرض ولكن المرض ماهوش راح يخرج فيا، ما نفيقش بروحي بلي اني مريضه.
وهذا شيء خطير جدًا. الأطفال يعني من أكثر من سن يعني 3 سنين حتى les adolescents حتى les adultes يعني اللي ما عندهم حتى مرض، إحنا كل des porteurs sains. يعني قادرة 80% من la société تاعنا يكونوا des porteurs sains. وميم لا كان يعني يبانوا فيهم الأعراض يبانوا بطريقة يعني يكونوا يعني الأعراض خفاف كيما قُلت لكم كيما تاع الإنفلونزا ويروحوا وحدهم باسكو الشخص يكون يعني عنده جهاز مناعي مكتمل. ولكن الخطورة تاع لو بورتور سان سيك انه يحمل المرض وينقل العدوى بصح الاعراض ما يخرجوش فيه، سما ما نقدروش نعرفوا شكون هو لو بورتور سان. افهموا مليح الخطوره تاع النقطه هذه. شخص ان كا كونفيرمي يعني شخص اللي يظهر فيه المرض ويفيقوا به المصالح يعني الصحيه واللي ايدونتيفي قال هذا الانسان عنده كوفيد 19 هذا عنده كورونا فيروس. هذا الشخص راح يروح على الايزولمون يعني يروح يديوه يحطوه وحده ويقوموا به، والعائله تاعو ولا لونطوراج تاعو ولا الناس اللي دخلوا معاه اون كونتاكت راح يعرفوا قال هذا الشخص عنده كورونا فيروس. يعني لكن انا دخلت مع شخص عنده كورونا فيروس انا راح نعس روحي نشوف لك انا عندي اعراض وانا تاني نتجنب الاختلاط مع الناس جو في مي ميتر اون كونفينمون يعني نقعد انايا اون كارونتين ما نخلطش الناس نقفل على روحي في البيت ونقعد نعس روحي لكن عندي اعراض يخرجوا لي نتصل بالمصالح المختصه. يعني يبان نعرفوهم بو ايدنتيفي والناس اللي يحاولوا يقدروا يتوخاو الحذر وياخذوا يعني يعني لي بريكوسيون نيسيسير. ولكن شخص اللي هو بورتور سان اللي هو حامل للمرض وما يطورش المرض واحد ما يقدر يعرفوا شكون هو. كل الاطفال يقدروا يكونوا دي بورتور سان باسكو المرض ما يبانش فيهم. يعني تطلق ولدك يلعب نهار كامل برا مع الاولاد يقدر هو يكون بورتور سان ويعدي الناس الاولاد اللي قاعد يلعب معاهم ويعديك انت ويعدي الاولياء ويعدي جدودو ويعدي الاشخاص اللي عايشين معاه. دونك النقطه تاع لو بورتور سان راهي مهمه. هذا الشيء اللي يخلينا ما نخرجوش من ديارنا نقعدوا في ديارنا اون كونفينمون باسكو اي شخص فينا يقدر يكون ان بورتور سان يقدر يكون ناقل للعدوى بلا ما هو يخرج فيه المرض وبلا ما يفيق بروحه والناس اللي عايشين معاه يفيقوا به بلي عنده الكورونا فيروس. انا نقدر تكون عندي العدوى ونكون ان بورتور سان وما ما نفيقش بروحي بلي عندي العدوى بصح قادره نعدي اهلي قادره نعدي يعني والديا اللي هما عندهم امراض قادره نعدي جدودي اللي هما تاني كبار في السن وعندهم امراض وحيد اخرين ويقدروا هما يوصلوا للانعاش. وعلاه نوصلوا روحنا لهاد الدرجه. هذا هو الامر اللي خلينا من اول نقطه اللي تخلينا ما نخرجوش من ديارنا نقعدوا اون كونفينمون. حنايا ما راناش خير من الدول الاخرى يعني الصين والدول الاوروبيه وامريكا وفي استراليا وفي كندا وين ظهرت لا مرضي الناس قاعدين اون كونفينمون. حنا ماناش خير منهم. دونك il faut absolument نقعدوا اون كونفينمون. وش هي دركا النقطة الرابعة اللي حابة نهضر عليها اللي تاني تخلينا نفهموا علاه لازم نقعدوا نتجنبوا الخروج ونقعدوا في الدار. انه المنظومة الصحية تاعنا راهي منظومة صحية مريضة عندها عشرات السنوات. المنظومة الصحية تاعنا ماهيش راح تتعالج بين ليلة وضحاها دو جوغ لوندومان. المستشفيات تاعنا وهذا الامر واقع عايشين وحنا كل كاطباء يعني مواطنين كل المواطنين يعرفوا باللي المستشفيات تاعنا ما عندهاش الامكانيات والصحه في بلادنا راهي مريضه. هذه حاجه سي ان فات هذا واقع. هذا ماهيش سي با اون كريتيك. واصلا يعني نغتنم الفرصه باه نقول بين قوسين باللي ماهوش وقت لي كريتيك. هذا وقت الانسان ايميدياتمون دركا لازم ناخذ الاحتياطات تاعنا في الوقت الحالي. يعني لورجانس هي انه حنايا ناخذ الاحتياطات تاعنا كي تعدي علينا هذه المرحله على خير وعافيه ان شاء الله وما يكونوش عندنا موتى بزاف وما يعني ما تصرالناش اون كاتاستروف. بعدها دي لوسون دوف تيتر تيري. بعدها لازم يكون مرحله في الصحه الجزائريه تكون ما قبل كورونا فيروس وما بعد كورونا فيروس. يعني هذا الكورونا فيروس راح قاعد يبين ديجا قاعد مالغري ماهوش مازلنا ما عندناش يعني ارقام كيما اوروبا وكيما في الصين ولكن قاعد يبين ديجا باللي الصحه تاعنا راهي صح مريضه. دونك المستشفيات تاعنا راهم مرض سي ني با لو مومون باه حنايا نستهزاو بهذا المرض. il ne faut pas نستهزاو بهذا المرض. الصحه تاعنا راهي في حاله مزريه. هذا الشيء هذا كل المواطنين يعرفوه. هذه اولا. ثانيا المعدات ما عندناش ناقصين في المستشفيات ومم كان كاين المعدات يعني سوبوزون دركا عندنا كل المعدات. المستشفيات تاعنا راهم مجهزين يعني لي زاباري يعني لي بلو ديفلوبي يعني المعدات هما يعني لي ميور معدات في العالم. مم كان هذا الشيء صرا ماهوش راح يكفي
وامبوسيبل راح يكفي. مستشفى اللي يهز 100 عبد ماهوش ما يهزش 200 عبد، مستحيل. ميم يكون ديفلوبي وعنده كل الامكانيات ويعني الاطباء ما شاء الله، ولكن مستحيل راح يكفي، مستحيل. دون لي ميور دي كا ايطاليا عندهم لي ميور زوبيتو، عندهم المعدات يعني دو ريفيرونس، عندهم الاجهزه، عندهم اسره الانعاش، اي بورتون قاعدين يطلبوا في العون من البلدان الاخرين باسكو ما قدروش نون با بو يعني انديغي هاد لا مالادي، وما قدروش يحبسوها، وما قدروش يعالجوا كل الناس. دايوغ ميم في ايطاليا دروك قاعد يصرا، قاعدين يديروا في لو تري، يعني يخيروا شكون يداوي وشكون ما يداوي، شكون يحكموا وشكون ما يحكموش. نقدروش نوصلوا كي نقول لكم قاعدين يديروا في لو تري، ماشي قاعدين يديروا في لو تري يعني واحد جان صغير يبعثوه يروح باسكو ما عنده والو يقدر يحارب وحده ولا مرضي. نو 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 نو، واحد في عمره 70 سنه ما عنده حتى مرض، واحد في عمره 70 سنه عنده بزاف الامراض، ايبا ما يحكموش اللي عنده بزاف الامراض، هذاك لا غالب يروح يا يرتاح يا يموت. يحكموا اللي عنده اقل الامراض به يقدروا يعاونوه، يسون سيغ بلي كي يعاونوه راح يقدر يتغلب على هذا المرض. هذا الشيء لازم نحطوه في اذهاننا باسكو هذه مسؤوليه الجميع. بور اون فوا يعني دركا هاد الشيء اللي رانا نعيشوا فيه لازم حنايا نعاونوا رواحنا ونعاونوا المستشفيات تاعنا، به المستشفيات تاعنا يعاونونا. كل ما نعاونوش حنايا الطواقم الطبيه والشبه الطبيه اللي قاعدين يخدموا، هما ما همش حين يقدروا يعاونونا. كيف احنا نعاونوهم؟ انه حنايا نقعدوا في ديارنا ومن نخليوش هذا المرض يتفشى اكثر فاكثر في المجتمع، ما نخليوهش يمشي في المجتمع، باسكو بلو يمشي بلو راح يقيس اشخاص اللي هما دي بيرسون ريسك اللي رايحين يطوروا يعني اعراض جد خطيره، يعني دي كومبليكاسيون تري غراف، ورايحين يحتاجوا للانعاش كون يكون الرقم كبير. مستحيل المستشفيات راح يقدروا يعني يوفروا خدمات صحيه في المستوى ويقدروا يقدموا خدمات صحيه توكور. يعني الاطباء هادو والمستشفيات والمعدات اللي راح يكونوا مستحيل راح يكفيوا للناس الكل. دونك حنايا لازم نكونوا واعيين ونكونوا يعني اذكياء ونكونوا انتيليجون. ومام انت ما تخافش على روحك ولا انت ما تخافيش على روحك باسكو انت تحسي في روحك بلي راكي بصحه جيده وتقولي هذه سي با غراف. خافي على الاهل تاعك اللي عايشين معاك، خافي على ولدك الا كان مريض، ولا خاف على مرتك الا كان راهي بالحمل، ولا خافوا على ابائكم اللي عندهم مرض سكري وليبرتونسيون، خافوا على جدودكم اللي عندهم دوطخ مرضي اللي عايشين معاكم واللي المناعه تاعهم ماهيش راح تقدر تعاونهم. دونك لازم نكونوا كونسيون، لازم نفهموا باللي حنايا ما راناش الصين وما راناش ايطاليا وما راناش الدول المتطوره اللي عندهم المعدات، مالغري عندهم المعدات والاجهزه وهما اليوم قاعدين يشكيو ويطلبوا في العون باسكو ما تكفيهمش، ما كفاتهمش. وهذا سي توتا في نورمال. مستشفى اللي يهز 100 سرير ماهوش راح يهز 200 سرير ولا 300 سرير، ما يقدرش. سي كوم سا لا غالب. انت عندك قرعه تهز اطار تاع ماهيش حتهز لك اطارتين ولا ثلاثه، ما تقدرش. هذا سي ان فات، هذا واقع. هذه اولا. ثانيا في المستشفيات لازم نفهموا باللي كاين عندنا ديجا اشخاص اللي راهم مرضى واللي راهم قاعدين في المستشفى. عندنا كل يوم كاين حالات دي زورجانس، يعني حالات مستعجله اللي قاعده تجي للمستشفى، لي زانفاركتوس دو ميوكارد كيما نقولوا بالعاميه، واحد دارت له كريس كاردياك، لي جون اللي عندهم لي زافي سي، لي جون اللي داروا يعني لي زاكسيدون حوادث المرور. كل يوم كاين حالات اخرى مستعجله ابار الكورونا فيروس. المستشفيات ما همش رايحين يخرجوا هذه الحالات المستعجله كل يبعثوهم يروحوا للدار يفرغوا المستشفيات على جال الكورونا فيروس. هذه من المستحيل وما تقدرش تصرى. دونك افهموا باللي المستشفى ماهوش راح يقدر يستوعب عدد كبير من المرضى، والاطباء اولا ما عندهمش معدات، ولكن مام كان يجيوهم المعدات ويجيهم الاسره ويجيهم لي زاباري دي ريسبيراتور اللي يعاونوا في التنفس، ومالغري هذا الشيء كل ماهوش شيء راح يكفي باسكو حنايا رانا اكثر من 42 مليون جزائري. دونك افهموا وكونوا واقعيين وكونوا يعني حذرين وكونوا واعيين وخافوا على بعضاكم، خافوا على اهلكم، ونخليو يعني غير المرض هذا ما ينتشرش به غير الاشخاص اللي راهم صح في حاله خطيره هما يروحوا المستشفى، ويقدر المستشفى والطواقم الطبيه والشبه الطبيه يقدروا يوفروا لهم خدمات صحيه في المستوى ويعاونوهم. فوالا هذا الشيء مهم، لازم كل الشعب الجزائري، هذه مسؤوليه الجميع، كل شعب جزائري لازم يفهم هذا الشيء. احنا كل رانا مسؤولين، كل سانز اكسبسيون كبير وصغير، كل رانا مسؤولين في هذا المرض. ويفو احنا كل نتعاونوا ونقعدوا في ديارنا باه ما نخليوش هذا المرض يزيد يمشي في لا سوسيتي تاعنا. النقطه الاخيره اللي حبيت نهضر عليها وهي الاهم، هي
وسائل الوقاية، يعني les moyens de prévention اللي حطتهم المنظمة العالمية للصحة واللي كل البلدان قاعدين يتبعوا فيهم. أولا premièrement ما تخرجوش من دياركم، ne sortez pas de chez vous غير لكان عندكم حاجة يعني urgente مستعجلة لازم تديروها. علاش؟ باسكو بلو رايحين تخرجوا وتدخلوا اون كونتاكت مع الناس، رايحين تمشيو هذا المرض وراح يبقى يمشي في المجتمع، ولي بورتور سان يعني الاشخاص اللي حاملين المرض وما يبانش فيهم المرض راح يكونوا بزاف، راح يقيسوا ان مومون دوني، يعني في وقت او في اخر راح يقيسوا الاشخاص اللي هما سنسيبل واللي هما يعني فراجيل ويقدروا يبان فيهم المرض بصفه خطيره اكثر فاكثر وغابيدمون بسرعه. دونك اقعدوا في دياركم، هذا اولا. ثانيا غسل اليدين. غسل اليدين هو الشيء الاهم اللي لازم ديروه، ماشي تروحوا ديروا لي سوليوشن هيدرو الكوليك ولا تروحوا. عندنا كل في ديارنا الماء والصابون، كل عندنا في ديارنا الماء والصابون، وكل عندنا الماء جافيل لو جافيل بكل عندنا في ديارنا. دونك اللي راح اقتنى لا سوليوشن هيدرو الكوليك وقدر يشريها اللهم بارك يستعملها يهزها تحته كي يخرج، لا خرج كان خرج يعني كي كان عنده حاجه مستعجله يديرها يهزها تحته يستعمل كل دقيقه، يعني طول الطون ينظف يديه بلا سوليوشن هيدرو الكوليك. لا ركب في يعني النقل العمومي المواصلات لي بيس ولا لي تاكسي، لا رحتوا قضيتوا ولا شريتوا مقتنيات، لا دخلتوا في اي محل، نظفوا يديكم. مي لكن ما عندكمش لا سوليوشن هيدرو الكوليك سو ني با غراف، ديك تكون عندكم الفرصه باه تغسلوا يديكم بالماء والصابون عفوا، ديك تكون عندكم الفرصه باه تغسلوا يديكم كو سوا تكونوا على برا خارج البيوت تاعكم ولا كي تروحوا، اغسلوا يديكم بالماء والصابون على قدر المستطاع، باسكو هذا الفيروس راهو يلصق في الايدي، يلصق في كل الاسطح ويلصق في الايدي. انت كي يدك تكون كونتاميني راح تقيس فمك، راح تقيس خشمك، انفك، راح تقيس عينك، دونك راح تلصق الفيروس والفيروس هذا راح يدخل في الجسم تاعك. غسل اليدين تمشي معها زوج حوايج. لا سوليوشن هيدرو الكوليك هذه راهي ماهيش نيسيسير، راهي ماهيش حاجه يعني اضطراريه. عندنا كل الماء والصابون، ونركز على الماء والصابون، اغسلوا كل يديكم بالماء والصابون. الاشخاص اللي قاعدين يديروا في الوصفات من راسهم يخلطوا في الجافيل ويخلطوا في الالكول ويخلطوا في الخل، راكو قاعدين vous êtes en train de décaper vos voies respiratoires، راكو قاعدين تحرقوا في راح تحرقوا يعني الجهاز التنفسي تاعكم، وراح توصلوا روحكم الاستعجالات وتوصلوا روحكم قدر ما من الموت، يعني توصلوا روحكم الحاله ما نتوما بغناء عنها وعلى عليكم. اوني با دي شيميست، ما راناش يعني مختصين في الكيمياء، دوك ما نخلطوش المواد مع بعضها، ما تخلطوش الجافيل مع الالكول مع الخل مع هادو الوصفات اللي رايحين يهلكوكم، باسكو كي تخلطوا نتوما هادو المواد مع بعضهم راح يخرجوا غازات اللي رايحين تستنشقوهم ورايحين يحرقوا لكم الجهاز التنفسي. دونك ما عنده مداكم واحد في دارو عندكم الماء والصابون، الناس كل عندهم الماء والصابون، اغسلوا غير يديكم بالماء والصابون، هذه اولا. لا دوزيام دي شوز لي غون، القفازات، الا شريتوا القفازات وعندكم القفازات، القفاز ما يتلبسش اش 24، ما يتلبسش 24 ساعه، ماشي تلبسوا القفازات وتعودوا تخرجوا بهم وتمسوا في كلش وتهزوا في نيمبورط كوا وتردوهم يوليو هما يتخمجوا يتوسخوا ويزيدوا ينقلوا اكثر فاكثر الجراثيم والبكتيريا. القفازات راهم يتبدلوا في كل مره، ما يطولوش بزاف، ما تبقاوش تبقاو لابسينهم بزاف في الايدي تاعكم، كي يتوسخوا لازم يتنحاو طيشوهم في لابوبيل، طيشوهم في المزبله، ما طيشوهمش في اي مكان باسكو راح يزيدوا ينقلوا الجراثيم. يعني سي تري امبورطون، يعني باه تفهموا باللي هادو لي غون القفازات راهم فو تخليوهم يعني المصالح تاع الصحه هما اللي يشريوهم هما اللي يستعملوهم، نتوما ما تستعملوهمش. اغسلوا يديكم بالماء والصابون، اغسلوا يديكم بالماء والصابون، هذه اون لو ديرا جامي اسي. نطفوا ايديكم بالماء والصابون، باسكو كي تلبس لي قفاز ويتوسخ وتروح تقيس عينك ولا تقيس خشمك، سي كوم سي ما لبستش قفاز، سي كوم سي ما درت والو، رحت يعني فزتو بوغيان. دونك ما تلبسوش قفازات، اغسلوا يديكم بالماء والصابون. الى لبستوا قفازات وعندكم قفازات ما تخليوهمش في يدكم مده طويله، طيشوهم كي يتوسخوا، طيشوهم في لابوبيل واغسلوا يديكم بالماء والصابون. ثانيا الكمامات، الكمامات ما راهيش تاني حاجه اللي نستهونوا بها، ماشي تشريو كمامه من نص الطريق هكا من عند دي فوندور امبولون، من عند البائعين هكا في نص الطريق. الكمامه راح تلم التلوث والغبار اللي كاين في الهواء. ثانيا راح اي شخص راح يجي يمسها دونك تتعمر بالجراثيم، كي تحطوها نتوما فوق خشمكم راح استنشقتوا الجراثيم. هذا واش درتوا؟ دونك ما عندها، ولا الكمامه اللي تحطوها هكا تحت الخشم ولا اللي يهبطوها هنا،
يديروا الكمامة بصح يهبطوها هنا، وعلاه؟ يعني quel est le but؟ قاعدين تفسدوا في الكمامات اللي الأطباء يعني الطواقم الشبه طبية يحتاجوهم، نتوما قاعدين تفسدوا فيهم. إلا شريتوا كمامات أسيدي خليوهم للأشخاص، يا إما تلبسوهم قد قد، يا إما تخليوهم للأشخاص اللي دايرين بكم، اللي هما في حاجة، هادو الكمامات اللي هما دي بيرسون ا ريسك. والكمامه باه تتلبس لازم دابور تشريوها غير من الصيدله، من الصيدليه ولا من المراكز يعني شبه صيدليه، من عند لي فارماسي ولا لي بارا فارماسي. يفو با 70 عبد يمس في هذه الكمامات، لازم يتجبدوا مره واحده من عند شخص واحد اللي يمس فيهم، يجبدهم من العلبه، يكونوا بروبر، يكونوا بعض الكمامات يكونوا ستيريل. وكي تمسوهم، كي تحبوا تلبسوهم، قبل ما تلبسوهم لازم يديكم يكونوا نظاف، تغسلوا يديكم بالماء والصابون اولا. انسويت تلبسوهم بطريقه معينه باسكو سي انديكي في الكمامه والبلاصه اللي تحطوها فوق الخشم، وتربطوهم ورا راسكم. وما تزيدوش تمسوا فيهم الكمامات، ومابقاش تطلعوا وتهبطوا فيهم وتخرجوا فيهم على الانف وعلى الفم وكسيتيرا. لبستوهم الكمامه تقعد بين 4 ل 6 ساعات ماكسيموم سولون، يعني على حسب النوع الكمامه. ومن بعد تطيش تنحيوهم كيف كيف، ما تقيسوش في الكمامه باسكو راهي لمت الجراثيم اللي هما اون كونتاكت مع الهواء. تنحيوهم وطيشوهم في المزبله، وتغسلوا يديكم بعد ما طيشتوا الكمامه. يعني من الكمامه ماهيش حاجه يعني نصرفوا معاها كوم سا على لا جير. هذه حاجة مهمة. الأشخاص اللي شراو الكمامات يا إما تستعملوهم بطريقة يعني صحيحة، يا إما خليوهم للأشخاص اللي عايشين معاكم اللي هما أكثر احتياج للكمامة ويحتاجوا للكمامة، لي بيرسون ا ريسك. فوالا. دونك قلنا اولا ما نخرجوش من ديارنا، ثانيا غسل الايدي بالماء والصابون، هذه حاجه يعني الاكثر اهميه. ثالثا لا كان خرجتوا وزات اوبليجي تخرجوا، يعني عندكم حاجه مستعجله تعملوها، بعدوا عن الناس، ما تلصقوش في بعضاكم. فو غاردي على الاقل متر ونص ولا مترتين بينكم وبين الشخص اللي حداكم. لا دخلتوا تشريوا لي كورس يعني المقتنيات تاعكم رحتوا تقضيو، ما تلصقوش في بعضاكم. يا عباد ربي ما تدخلوش لي سوبيرات فوق بعضاكم. غاردي يعني لازم تكون عندكم يعني اون ديستانس، مسافه بينكم وبين الشخص اللي قدامكم، كوم سا ما تعديوش بعضاكم. باسكو لا كان كاين واحد مريض يسوفي يعطس ولا يسعل، القطرات تاع اللعاب تاعو راحين يقيسوكم، وراحين دونك راح يعديكم، راح يعقب لكم هذا المرض. دونك il faut être conscient. لازم تفهموا باللي سي تري امبورطون ما يكونش اختلاط، وما تقربوش لبعضاكم، وخليو مسافه يعني مسافه اون ديستانس دو سيكوريتي بينكم وبين الناس اللي حداكم. وماهوش وقت باه الناس يروحوا عند بعضاهم ويزوروا بعضاهم، ويروحوا للاعراس ويروحوا للحفلات ويروحوا للمقاهي ويروحوا يعني لاي متجر تاع اللي يبيعوا الاواني ولا اللي يبيعوا لي موبل ولا اللي يبيعوا لي ماتيريال انفورماتيك. سو ني با لو مومون. درك احنا في حاله مستعجله، لازم نقعدوا في ديارنا باه نيفيتيو ننقلوا العدوى من شخص لاخر. يعني اذا احترمنا يعني هاد النقاط، رانا رايحين نقدروا يعني نبعدوا علينا هاد لا مالادي، ورايحين نقدروا يعني نتفاداو انها تتفش في المجتمع بصفه يعني خطيره. ورايحين يعني نكونوا يعني يجتنبنا يعني لا كاتاستروف. دونك قوموا يعني على وجه ربي كل واحد يعني يكون واعي ويدير هادو لي ريكومونداسيون، هادو دو بريفونسيون باه نبعدوا علينا هاد المرض. ما تخليوش ولادكم من برا يلعبوا باسكو رايحين يدخلوا اون كونتاكت مع عباد وحايد اخرين، ورايحين يعقبوا هما يجيبوا المرض، يجيبوا لكم المرض لداركم ويعقبوا العدوى للاشخاص الاخرين. ما تروحوش تصليو في باب المساجد وهما مقفولين، باسكو كي تصليو مساجد مادام قالوا لكم صليو في دياركم سيكو صليو في دياركم، ما عندها حتى معنى تروحوا تصليو وحده المسجد وتصلي وحده بعضاكم ورايحين تعديو بعضاكم. ما تروحوش للمقاهي، ما تخرجوش غير لكن عندكم حاله استعجاليه. واصحاب المتاجر لكن عندك متجر تاع لي مابل ولا متجر تاع الاواني ولا متجر تاع الماتيريال انفورماتيك، ما عندكش عليه تحل، اقفل في هاد لا بيريود باه الناس ما يجيوكش وباه ما يكونش اختلاط وباه العدوى هذه ما تنتشرش. والاشخاص اللي جاو من بلدان اللي جاو يعني مسافرين، اليوم شفت في الاخبار بلي قالوا بلي كاين اشخاص اللي جايين من مرسيليا ولا من القاهره رايحين يتحطوا اون كارونتين دون دي زوتيل، ويكونوا معاهم طواقم طبيه اللي فون لي بروندر ان شارج. الاشخاص اللي ما همش اون كارونتين يعني وجاو البارح وقبل ولو البارح اكسيتيرا، ايفيتيو يعني
ايفيتي تختلطوا مع بعضكم البعض، مع افراد العائله. اقعدوا اون كارونتين، اللي جيتوا من لي فواياج اقفلوا على روحكم وقعدوا اون كارونتين، ما تختلطوش مع الناس، ما تخرجوش لبرا، ما تروحوش لعائلاتكم. من الاشخاص اللي عايشين معاكم في الدار ما تقربوا لهمش، بعدوا عليهم. سي تري ديفيسيل، على بالي سي كومبليكي، بصح يفو لو فير. واللي عنده يشوف في روحه خرجوا له اعراض تاع لو كوفيد 19، ما يروحش طول عند الطبيب، باسكو انت كي تروح عند الطبيب ولا تروح الاستعجالات راح تقعد دون اون سال داتونت وراح تعدي الناس اللي دارين بيك. كاين ارقام هواتف تاع ديفيرونت يعني في كل المدن، كو سو سوا تاع مصالح لي سيرفيس لي سيرفيس انفيكسيو ولا تاع الحمايه المدنيه، ولا كل واحد يعيط للطبيب نتاعو يستشيرو ويقول له اني عندي هذا العرض، هذه عندي هذا العرض. يعني او بيغ دي كا، يعني في اسوء الحالات عيطوا الحمايه المدنيه. بصح ما تروحوش، نوفو ديبلاسي با. واخر نقطه راح نهضر عليها، الاشخاص اللي عندهم الحمى ولا عندهم الم الراس ما تروحوش تشربوا لي زانتي انفلاماتوار لي كورتيكويد، باسكو هادو لي موليكول راهم دونجوروز. لي زانتي انفلاماتوار اسمهم انتي انفلاماتوار، يعني ينحيو الانفلاماسيون، ينحيو الالتهاب. كي نحيو الالتهاب راحين ينقصوا اولا راحين ينحيو خلاص، نقصوا من الاعراض، فواغ ينحيوهم كيما لي كورتيكويد، الاعراض ما همش راحين يخرجوا. ثانيا راحين ينقصوا من المناعه تاع الشخص، يعني الاعراض ما همش راحين يخرجوا، المناعه تاع الشخص راح تنقص، والمرض راح يكمل يمشي في الجسم الانسان. دونك سي تري دونجورو. دونك ما تروحوش تشربوا من راسكم لي زانتي انفلاماتوار ولا لي كورتيكويد. ولكن الاشخاص اللي عندهم ديجا مرض مزمن، روماتيزم، اون بوليارتريت، واحد دار يعني زرع كلى ولا عضو واحد اخر، ويشربوا دي زانتي انفلاماتوار ولا دي كورتيكويد، هادو الاشخاص ما لازمش يحبسوا من راسهم، باسكو سي تري دونجورو. سي تري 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 دونجورو تحبسوا من راسكم. لازم تروحوا تستشيروا الطبيب، عيطوا للطبيب تاعكم وقولوا له اسكو يعني كان خطوره عليا ولا ما كانش خطوره عليا، كيفاش ندير، والطبيب تاعكم راح يجاوبكم. بصح ما تحبسوش دواء من راسكم. ولو ديرني بوين سي لو باراسيتامول، اللي يوجعوا راسو يشرب باراسيتامول، ولكن باراسيتامول ماهوش سكر، ماهوش لعبه، ماهوش حلوى، سي با ان بونبون. هو مرض خطير يقدر يدير التهاب تاع الكبد، يقدر يدير لكم اون انتوكسيكاسيون اون انتوكسيكاسيون هيباتيك قادره تكون ايريفرسيبل. ويعني سي تري تري دونجورو، يقدر يدي حتى القتل، حتى الوفاه، يعني قصدي يعني قادر يقتل. دونك الباراسيتامول اللي تشرب 1 غرام كل 6 ساعات، وما تديباسيوش 3 غرام في 24 ساعه. لا كان دارت لكم الحراره لا فيافغ، يعني الحراره مده 24 ساعه ما راحتش، تحبسوا الباراسيتامول وتعيطوا للطبيب تاعكم، المعالج تاعكم، يعني لو ميدسان دو فامي ولا الجينيراليست تاعكم ولا اي طبيب تاعكم اللي يعالجكم، ولا تعيطوا حتى لي سيرفيس دورجونس. ولكن ما تروحوش، نو فو ديبلاسي با، وما تشربوش الباراسيتامول اكثر من 24 ساعه، باسكو سي تري دونجورو، سا دوفيان تري دونجورو. دونك ما تكثروش من الباراسيتامول، وما كرهت تروحوا يعني تفرغوا لي فارماسي من الباراسيتامول، باسكو ما عندها حتى معنى. كونوا لازم الكل نتحلاو بروح المسؤوليه، وحنا رانا كل ريسبونسابل. واللي ما ياخذش هاد الاحتياطات وراح يتعدى ويعدي الناس الاخرين اللي هما قادرين يعني يبانوا فيهم اعراض خطيره، راح يتحمل هاد المسؤوليه بينه وبين ضميره. ولا كان بعيد الشر يوقعوا وفيات، الوفيات هادو راح يكونوا يعني على المسؤوليه تاعكم، الاشخاص اللي ما راحكمش رايحين تحترموا هاد لي ريكومونداسيون. دونك كل واحد يكون مسؤول، وكل واحد ما يخافش على روحه، يخاف على اهله، على والديه، على مرته الحامله، ولا على الاطفال اللي راهم مرض، ولا على الرضع. خافوا وقوم. ويعني سي با لو بوت، سي با ديتر دو بانيكي. لو بوت تاع هذه لا فيديو سي با باه ندخلوا دون اون بانيك، باسكو لا بانيك ما راح توصلنا غير يعني المشاكل اكبر واكبر. ولكن نتحلاو بروح المسؤوليه بكل عقلانيه، نتاخذوا الاحتياطات، نخصلوا الكونفينمون وخلاص. ويعني جيسبر كو باسكو لا فيديو حسبتها حبست. دونك هذه هي واش لازم نديرو. ان شاء الله ربي يسترنا ويستر بلادنا ويستر والدينا ويستر يعني عائلاتنا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.